صباح النور الزينات، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله خواتاتي كاع يكونوا ملاح ويلقاكم هاد لا فيديو بصحه جيده. كيما راكم تشوفوا البنات، اليوم جيتكم بفيديو جديد وبوصفه جديده خاصه بالسعال اللي هي الكحه. وقدامنا نبدو لا فيديو تاعنا، نصلوا على النبي عليه الصلاه والسلام. كيما راكم تشوفوا الشيلات، راني حاطه هنا حدايا زيت زيتون، وراني حاطه هنايا الثوم، وراني هنايا دايره الليم البنات نورمال اللي ينباع في الاسواق، غير انا راني عصراته وراني دايرته في هاد القرعه. نجيبو هنايا هادي تاعنا باش نبدو الوصفه. هنا البنات غادي ندي معاكم 2 مغارف هكا تاع زيت الزيتون ولا 3. انا راني خادمتها في داري، غادي ندي معاكم غير قيس اللي نوريكم. وهنايا الثوم ثاني كذلك هكا. توم البنات والله لا افيكاس للكحه، زعما جربوه وما تندموش. هكا كيما هنا الاطفال الصغار ماذا بكم رابوه لهم باش ما يحسوش بيه. وهنايا غادي ندو عصره تاع ليم هكا ونضربو مليح، نضربو مليح كيما هكا. هكا ها هي خواتاتي، بعد ما جربت الوصفه معاكم، انا راني نستعملها بزاف مع ولادي وسيختو في المشتى. وها هي كيما راكم تشوفوا انا راني خادمتها، ها هي وراني دايرتها هنايا في بلاره هكا تاع زاج ونبلع عليها. والله يا خواتاتي وصفه شابه بزاف، ومام عندها مفعول وسيختو تاني للكحه الجافه. وجربوها البنات وما تندموش. وصلنا نهايه لا فيديو، باش ان شاء الله نكونوا خفاف ظراف عليكم البنات. ديروا لي ابوني باش القناه تاعي تزيد تكبر، والى فيديو قادم. باي.